واش الدراري، نتمنى انكم تكونوا على خير. انا صراحة شفت المؤثرين كلهم تيهضروا على داك الشيء ديال الترحيل اللي وقع في اسبانيا وداك الشيء، ولكن اللي تيقولوا الناس ماشي بديك الدرجه. عاوتاني بقى تخلعوا عباد الله، وبنادم خارج كيقلب على دولار ولا 1 dollar في ال AdSense، داير فيها ما نعرف شنو. ها الله تخافوا كدا، عندكم واحد الروينه نايضه، كلشي تيهضر، المؤثرين كاملين تيهضروا على هادشي، ولكن ماشي حتى لهاد الدرجه. ايه فعلا كاين هادشي في شي مناطق، ولكن بنادم يحضي راسو وصافي، فهمتي؟ ما يمشيش للبلايص اللي هما عامرين، ما يمشيش للبلايص اللي هما فيهم المشاكل وداكشي. بنادم يقضي غراضو، خدام خدمة الدار، على من ما تخرج هاد التسوية هادي وبنادم يريقل راسو. هادشي اللي كاين، ولكن راه ماشي بديك الدرجة اللي تتشوفوا، ماشي بديك الدرجة اللي تيقولوا الناس. يعني كاينين الناس عاوتاني اللي خرجوا تيقولوا بلا هو راه ماشي حتى لديك الدرجة اللي تيقولوا هادو. يعني دوك المؤثرين راكم عارفين، بنادم راه تيقلب على 1 dollar ولا 2 دولار في الفيديو، تيبقى يقول n'importe quoi، فهمتي؟ داكشي علاش الدراري ماشي بنادم يخاف حتى لاقصى درجه كاع ما يخرجش يتقضى ولا إيه. بنادم يحضي راسو ايه، ولكن إيه يمشي للخدمة ديالو هذا ويبعد من التجمعات. هادشي اللي كاين الدراري، نشوفكم ان شاء الله.